10,000 دزيري وجاي كابتن. oui شحاتة معاك واش تسحق؟ كابتن كاين problème، زياني وبوقر راح يلعبوا الماتش الجاي. ونزيد لك 10,000 دزيري راهم جايين. بزاف 10,000 يا كابتن، ما تنساش دزيري يعاود 10 مصريين، هذه ما يسلكها غير زاهر. دوك نشوف مع زاهر كاش جديد راني نعيط لك. صافي بلاصتي هنا يا شيخ ومرقني قدامي. وعلى الجهة اليمنى يا شيخ شكون يلعب؟ على الجهة اليمنى يلعب مدمور كالعادة، يطلع ويهبط بالك تشوف but. يا خلاص شيخ سعدان، les passes شابين عليا ما تكسرش راسك. ما تنساش بلاك مصاب زياني، وهذا يشكل خاطر عليك. ما يشكل حتى خاطر لانه زياني يلعب بقلب و capable يلعب برجل وحده. ما تاكلين على ربي وان شاء الله نفوزوا عليهم. شوف يا سي زاهر شحال هادو كامل راهم جايين. كان يجوا 2000 تساعدك. الليل يعطيك الصحة، راك حليت لنا المشكل. عليها كويس هادي الشيخ زاهر. دراسة c'est pour cela. شوف ما ندخلوش في هذا الترجمة اللي معاهم، انا نقول لهم ما تدخلوناش، نمشيو كيما بدينا في البداية match par match، وما نستهزاوش وما نرحمو حتى واحد، وما نرحمو حتى واحد، وما نرحمو حتى واحد.